بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده يا شباب هنبتدي مع بعض في دراسة يونت 1 تحديدا الجرامر. تمام؟ طبعا احنا عارفين ان عنوان اليونت اسمه famous writers، الكتاب الشهيرة. في اليونت اللي عندنا يا جماعة بنبتدي مع بعض هندرس الجرامر واللي يخص الباست تنسز. تحديدا بندرس الباست simple tense، past continuous tense and finally the past perfect tense. في نقطة مهمة جدا جدا قبل ما ابتدي شرح الزمن وشرح الأزمنة المختلفة اللي موجودة عندنا وتطبيقاتها اللي هتكون في فيديو تاني. احنا عيبنا ان احنا دايما واحنا بندرس أزمنة ان احنا بنحفظ الأزمنة كويس والفورم تحديدا كويس، بنيجي عند التطبيق والحل بيبقى عندنا في مشكلة كبيرة. ليه؟ لأن احنا بنذاكر الأزمنة معظمنا بيذاكرها بطريقة غلط. بمعنى انت وانت بتذاكر أي زمن لازم في 5 حاجات تركز عليه. تمام؟ ايه هما؟ نمبر 1 اليوسج، الاستخدام. نمبر 2 الفورم لما تيجي تذاكره 3/4 بيكتفي بان هو بيركز على شكل الفورم في الافيرماتيف بس، اللي هو شكل الجمله في الاثبات، وبيهمل النيجاتيف النفي، وبيهمل الكويستشن بنوعيه سواء WH question or yes no question، وبيهملوا اهم حاجه اللي هي the active and passive voice. وناخد بالنا ان الدرس ده من الدروس المهمه جدا جدا اللي احنا هندرسها السنه دي. طيب نبتدي بالراحه كده بقى، زمن من دول نفصصه ونتكلم على واحده واحده. اول زمن هنتكلم عليه مع بعض اللي هو the past simple tense، زمن الماضي البسيط. اسمع بقى معايا كويس. الباست سمبل تنس وانت بتشتغل عليه لما نيجي نتكلم عن اليوسج، عن الاستخدام على التايم لاين اللي هو بيوضح احنا ازاي بنستخدم الزمن، هنلاقي ان الباست سمبل تنس ده عباره عن اكشن happened in the past، حدث حصل في الماضي، وفي الغالب هو شورت اكشن، حدث قصير. تمام كده؟ من النقط المهمه اللي بنلاحظها في الباست سمبل تنس دايما ان نهايه الجمله لازم يبقى فيها لفظ بيدل الاكشن ده حصل امتى بالظبط. هتلاقي عندك كلمات زي yesterday، last ago، once، in the past، in 1990، the other day، the other week، from 1967 to 1973 and so on. تمام كده؟ يعني الباست سمبل الادفيرب اوف تايم ده عامل زي الزوجة النكدية اللي بتقول دايما لجوزها امتى عملت ده؟ انت قبضت امتى؟ انت زرت مامتك امتى؟ فكلمة وين دي بتبقى مهمة جدا ولازم اقول امتى ده، وده اوضحه لكم دلوقتي في الازمنة اللي موجودة عندنا. يبقى تاني past simple tense action that happened in the past، should action، بوضح امتى بالظبط ده حصل. طيب بيستخدم الزمن ده عشان نعبر ايه؟ past simple tense بعبر بيه يا جماعه عن حاجه من اتنين، يا past situation، يا موقف حصل في الماضي، يا اما past habit، عاده حصلت في الماضي. يبقى تاني الباست سمبل تنس يستخدم للدلاله على حاجتين، يا اما past situation، I visited my grandfather yesterday، situation حصل في الباست. We went with our friends to the cinema last night، situation حصل في الباست. أو past habit، عادة في الماضي زي when I was young I played in the street، when I was young I ate a lot. وبما انها past habit معنى كده ان I no longer do it now، ما عدتش بعمل كده دلوقتي، I stopped doing this action now، توقفت عن فعل دلوقتي. طيب كده اتكلمنا على النقطة الأولى في الباست سمبل تنس اللي هي نقطة اليوسج. هنيجي بعد كده على الفورم، وهنبتدي زي ما انا قلت بالافيرماتيف فورم، صيغة الإثبات. احنا عندنا two kinds of verbs، we have two kinds of verbs. عندنا نوعين من الأفعال في الإنجليش، يا اما regular verbs افعال منتظمه، وده اللي التصريف الثاني والثالث بيبقى اخرهم ed. وبما ان الباست سمبل تنس بعد السبجكت ايا كان noun او pronoun او noun phrase بحط التصريف الثاني، لو الفعل منتظم بيبقى اخره ed، ولو irregular verbs لازم بكون حافظ التصريف عندي. ركز فيه كويس. الناس اللي عندها ضعف ومشكله في موضوع حفظ الافعال الشاذه
لازم تزود الحصيله بتاعتك. تمام؟ المهم يبقى اذا الباست سمبل عندي لو الفعل ريجولر، لو الفعل منتظم، بيبقى الفعل اللي هو التصريف الثاني اخره ed زي closed، invited، started. ندي اكزامبل نوضح الكلام ده. احمد visited his friends امتى؟ yesterday. I played football last week. I invited my friends to my birthday party 2 days ago. لو irregular verbs عندنا مثلا يرى التصريف الاول سي، فاحنا مش هنستخدم في الباست سمبل التصريف الاول، هنستخدم التصريف الثاني يبقى so. زي give يعطي، استخدم التصريف الثاني gave. زي take ياخذ، استخدم التصريف الثاني took. coast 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 اخد التصريف الثاني coast. دايما التصريف الثاني. ندي example. They saw the accident امتى؟ last night. ده يا جماعه بالنسبه لشكل الفورم في الافيرماتيف سنتنس اللي هي الجمله المثبته. طيب لما هاجي هنفي الجمله في الباست سمبل، انفي ازاي؟ بمنتهى البساطه. في النفي حضرتك لما بتيجي في النيجاتيف فورم بتقوم بعد السبجكت بتنفي بالهيلبينج فيرب didn't وبعد كده الانفينيتيف. يعني هنا بدل ما بقول في الاكزامبل ده احمد visited his friends yesterday هنقول احمد didn't. احمد didn't ايه يا ولاد؟ ها؟ هل didn't visited؟ لا، didn't visit his friends yesterday. طب هنا they saw the accident last night هنفي ازاي؟ they didn't ايه بقى؟ ها؟ لا مش so. didn't see the accident last night. يبقى الإثبات التصريف الثاني والنفي بيبقى didn't well infinitive. زي ما اتكلمنا يا ولاد عن تكوين الباست سمبل تنس باستخدامه واتكلمنا عليه في الافيرماتيف فورم والنيجاتيف فورم، دلوقتي هنتكلم عن الكويستشن فورم سواء WH question or yes no question. احنا عارفين يا ولاد ان في قاعده عامه لتكوين الاسئله عموما سواء WH or yes no. اداه استفهام، فاعل مساعد فاعل وبعد كده بنحط الفعل الرئيسي. تمام؟ القاعده العامه اللي بتستخدم مع كل الازمنه دي هنبتدي نطوعها دلوقتي ونشوف ازاي بنستخدمها في الباست سمبل تنس. بنبتدي بالكويستشن وورد whatever كان where when who، وهو لما كنت تسال عن مفعول مش لما كنت تسال عن فاعل. انا لو بسال عن فاعل بقول who opened the door directly. تمام؟ مين اللي فتح الباب؟ who killed مصطفى؟ مين اللي قتل مصطفى؟ ولكن لما كنت تسال على مفعول فبتقول who or whom did you meet yesterday. infinitive هنا يا جماعه. طيب يبقى قاعده تكوين السؤال في الباست سمبل تنس بعد اداه الاستفهام بنستخدم الفعل المساعد وبعد كده السبجكت وبعد كده الانفينيتيف. ندي اكزامبلز. تعالى معايا. نمبر 1 where did you watch the match؟ نشوف الماتش فين. why didn't you stay at home؟ انت ليه يا ابني بتلف؟ ليه مش قاعد في بيتكم؟ هنا نيجاتيف فورم في السؤال why didn't you stay at home؟ لو جيت جاوبت السؤال الاولاني where did you watch the match؟ I watched the match with some of my friends. Why didn't you stay at home؟ هقول I didn't stay at home because I had to meet my friends. كنت مضطر اقابل صحابي. اليس نو كويستشن واللي الاجابه فيه بتبقى يا اما بيس يا اما بنو، بتبع نفس القاعده ولكن بشيل الكويستشن وورد وببتدي بده على طول. زي did you watch the match؟ yes I did. no I didn't. ده لو short answer. لو complete answer did you watch the match؟ yes I watched the match. or no I didn't watch the match. تمام كده؟ طيب تاني اثبات تصريف تاني نفي didn't والانفينيتيف. سؤال نوعين WH أداة استفهام did subject infinitive where did you watch. yes no question did you
watch the match. نيجي لأهم نقطة بقى يا ولاد اللي هي الأكتيف and passive voice في زمن البوست سمبل تنس في الماضي البسيط. لما تيجي تتكلم الأول لازم نفهم بس عشان الناس اللي ناسية يعني إيه أكتيف يعني إيه باسيف. الأكتيف المبني المعلوم اللي أنت بتكون عارف السبجكت اللي هو في الوقت ده بيبقى الدور اوف ذا اكشن، يعني اللي قام بالفيرب بالفعل. بيلي السبجكت سواء كان ناون او بروناون، بيليه بعد كده الفيرب، وبما انه في البوست سمبل تنس عندي التصريف الثاني لو منتظم زي ما قلنا اي دي او التصريف الثاني من الافعال الشاذه، يليه بعد كده الاوبجكت اللي هو بيبقى اسم او ضمير، وده بيبقى اللي وقع عليه الفعل، وده الاستخدام اللي احنا بنقوله في معظم الجمل عندنا في الانجليش. زي مثلا ما بنقول they played tennis yesterday. الجملة دي اكتف ولا باسف؟ لا اكتف، لان انا عارف الفاعل وعندي الاكشن اهو وعندي الاسم اللي done to it. they played tennis. زي ما بقول كريم killed مصطفى مثلا. هنا كريم السبجكت، killed الفيرب، مصطفى الاوبجكت. ده الاكتف فورم. لما نيجي للباسيف، الباسيف ده احنا بنستخدمه ليه عندنا في اللغه؟ اولا الفورم بتاعه انك بتجيب الاوبجكت اللي وقع عليه الفعل اللي هو done to it، بتحطه في بدايه الجمله بالمنظر ده، وبعد كده بتستخدم فورم ثابته اللي احنا بنقول عليها الطلبه بتاعتنا اللي متربيه معانا عفريت الباسيف. راس عفريت الباسيف بيبقى verb to be وجسمه بيبقى التصريف التاني، فبتصرف verb to be في نفس زمن الجمله بالباست سمبل تنس، فيا اما هنا was او were على حسب السبجكت اذا كان مفرد او جمع. طبعا احنا عارفين ان عندنا I he she it واي اسم مفرد بياخد was. عندنا they والوي واليو واي اسم جمع بياخدوا were. وبعد كده بننزل التصريف الثالث عادي جدا. فلما نيجي في الجمله الاولى بقول they played tennis، فين الاوبجكت؟ هتبقى tennis، يبقى هنا الاجابه هتبقى tennis، وبعد كده verb to be was played. الجمله الثانيه كريم كلب مصطفى، هتبقى مصطفى was killed. The teacher honored the students جمع were honored. We visited our parents، يبقى our parents were visited. The government built a lot of projects or set up a lot of projects، يبقى a lot of projects were set up or were constructed were built. تمام كده؟ طيب أنا ليه بستخدم الباسيف؟ يعني ليه؟ إيه وجع الدماغ؟ ما الدنيا كلها تمشي أكتف، we play tennis we bought a new car، ليه وجع القلب؟ بص يا سيدي، الباسيف أنت بتستخدمه نمبر 1 لو أنت مش عارف الفاعل بالنسبة لك anonymous مش معروف. لما بتيجي تقول مثلا someone opened the door، في واحد فتح الباب، فهنا الأدق إن أنت بتقول إنك ما تعرفش the door was opened، الباب اتفتح. وانتوا اطفال صغيرين كنتوا بتعملوا حركات صغيره كده ان انت كسرت فازه، فبدل ما تقول يا ماما انا كسرت الفازه عشان بتخاف من العقاب بتقول لها ماما the vase was broken، the vase was broken. تمام؟ هنا انت عملت ايه؟ انت خففت المسؤوليه عن نفسك، زي ما بعض الحكام زي جورج بوش او باراك اوباما لما جم في فتره من الفترات ما قالوش we made mistakes، احنا ارتكبنا اخطاء، لا يقولها بصيغه ذكاء mistakes were made، تم ارتكاب الاخطاء، بيهرب من المسؤوليه، ما قالش I made mistakes، mistakes were made. يبقى تاني قبل ما ننقل من الفورم للاكتف والباسيف، اكتف مبني المعلوم، subject هو اللي قام بالفعل يليه التصريف الثاني بعد كده الاوبجكت they played tennis. الباسيف ببتدي بالاوبجكت يبقى tennis was played. The teacher honored the students، يبقى the students
were honored. We give منى a prize. منى was given a prize. تمام؟ عاوزك بقى تركز معايا علشان بعد كده هندرس اليوسج بتاع الباست سمبل تنس في شكل جمل عشان نوضح الموضوع اكتر واكتر. ركز معايا في النهايه. نيجي هنا بقى يا ولاد لنقطه من اهم النقط اللي لازم تاخد بالك منها كويس. الكي ووردز اللي بتدل على الباست سمبل تنس. Yesterday امس. I met my friend yesterday. Lost بيجي ورا lost هنا يا جماعه period of time. Last week, last month, last year, last Friday. I met my friends last week. Ago وago لازم يجي قبلها المدة الزمنية زي 2 days ago. I met my friends 2 days ago. Once ذات مرة. I saw a lion running in the street. في الشارع. Once upon a time وبعد كده بحكي الحدوتة بتاعتي. I had an old car from 1976 to 1973. في الفترة دي I lived in Nasr City مثلا. The other day, in the past, in ancient times, in 2001. كل دي كلمات بتدل على ال past simple tense. عايزك بقى تاخد بالك معايا بعد ما خلصنا نقطة ال keywords. أنا قلت في أول كلامي وأنا بستخدم ال timeline إن the past simple tense is used to express past situation. موقف حصل في الماضي زي لسه ما قايلينه دلوقتي I visited my grandmother yesterday. أو past habit أو عادة حصلت في الماضي. ركز عشان النقط دي مهمة جدا جدا جدا. ازاي بعبر عن الباست هابتس؟ انت لما تيجي تتكلم وتيجي تقول انا كنت متعود اعمل كذا او لما كنت صغير فبتقول when I was young. بتستخدم الباست سمبل تنس عادي جدا فبتقول I traveled a lot. when I was young I traveled a lot. ادي اول طريقة. when I was young I played in the street. ده معناه ان حاجة كنت بتعملها في الماضي and you stop doing it now. وتوقفت عن فعلها دلوقتي. طيب في طريقة تانية للتعبير عن عادات الماضي غير ان انا بستخدم الباست سمبل بشكل مباشر. ان انت بتستخدم هنا used to وبعد كده بتحط الانفينيتيف فورم. I used to travel a lot. هنا خد بالك من نقطة معينة. I used to travel a lot but now. لكن دلوقتي I don't. خد بالك اللي انا بقوله دي نقطة سؤال بتيجي كتير في الامتحانات. Again I used to travel a lot but now. لكن دلوقتي I don't. أنا دلوقتي ما بعملش كده. طيب لو قال لي I used to بدل travel قال لي I used to be fat but now. هقول له برضو I don't. لا هقول له but now I'm not. لأن أنا بنفي هنا verb to be. I used to travel a lot but now I don't. I used to be fat, I used to be lazy, but now I'm not. ادي الطريقة الثانية بتاعت used to. ناخد بالنا من نقطة مهمة. لما تيجي تنفي used to عاوز تقول ان انا ما كنتش بعمل ده في الماضي فبتقول I didn't use to والinfinitive. didn't use infinitive. didn't use to. I didn't used to play in the street. انا كنت كده قطة صيامي قاعدة في البيت ما بتتحركش. لما اجي اعمل لك سؤال Did you used to play in the street when you were young? Did you used to play in the street when you were young? Yes I did. No I didn't. من الطرق برضو اللي بنعبر بيها عن عادات الماضي It was my habit to travel a lot. أو it was habitual. بدل my habit أقول it was habitual for me to travel a lot. Number 4 I was in the habit of traveling a lot. آخر طريقتين بقى اديني ودنك فيهم قوي. عاوز تقول لم أعد أفعل فبتقولها ازاي؟ I no longer travel a lot. بتستخدم بعد كلمة no longer ال present simple tense اللي هو التصريف الأول للفعل ومع الهي والشي والإت بتزود اس. I no longer travel a lot. لو خليتها he هنقول he no longer travels a lot.
تمام؟ she no longer plays in the street. آخر طريقة I don't travel a lot. وكلمة من اتنين في الآخر، يا إما anymore يا إما any longer. أو he doesn't travel a lot. He doesn't travel a lot anymore أو any longer. ده اللي احنا بنقول عليه عادات ال past habits. في بقى هنا سؤالين عاوزك تاخد بالك منهم. لو جه في الامتحان، وهأكد على الجملة دي تاني وبص كده معايا، لو جه في اللي تشوز لو جه في اللي تشوز وقال لي معلش اتحمل، قال لي كده he used to be fat but now he isn't ولا doesn't. وأكد على دي تاني، الإجابة هنا يا جماعة احنا قلنا he used to ايه؟ to be، يبقى أكيد مش doesn't، يبقى isn't. أوكي؟ آخر حاجة في ال past simple tense، في important cases بستخدم فيها ال past simple tense، عاوزك تركز معايا فيها جدا. نبتدي هنا يا جماعة مع important notes. وأنت بتستخدم ال past simple tense عاوزك تاخد بالك منها كويس جدا معايا. أنا إزاي بستخدم past simple tense مع قاعدة F تحديدا، اللي هي بمعنى إذا أو لو في السكند conditional. لو خدت بالك معايا في السكند conditional بعد F اللي هي أداة الشرط، إحنا بنستخدم ال past simple tense if I were rich I would buy a car. If I were rich I would buy. قاعدة F يا جماعة الحالة التانية بتعبر عن افتراض مخالف للواقع اللي أنا فيه. I'm not rich. I can't buy a car. مش قادر. إنما لو كنت غني if I were rich I would buy or I could buy a car. أنت ما بتذاكرش كويس فما بتجيبش درجات كويسة. ده الواقع بتاعك، فمامتك بتقول لك انت لو ذاكرت السنه دي كويس هتجيب درجات. هي ماما بتفترض افتراض مخالف للواقع، فبتقول له ازاي؟ If you studied hard، استخدمت هنا past simple tense، I would or you would get high marks. عشان كده بنقول افتراض مخالف للواقع. النقطة بقى الثانية المهمة جدا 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 اللي عايزك تاخد بالك منها. أنا عندي في مصطلح بمعنى I wish أتمنى، I'd rather أفضل، It's time حان الوقت. الثلاثة دول يا شباب الطبيعي وأنت بتستخدمهم لما بتقول I wish to be a doctor, I wish to get high marks and so on. I'd rather أفضل، I'd rather visit my grandmother today, I'd rather see her now, it's time to leave, it's time to eat. الثلاثة دول سواء I wish أو it's time أو I'd rather لو بتعبر عن رغبة في المضارع، نفسك في حاجة تحصل دلوقتي، عشان دي ألفاظ افتراضية تمام، هتعبر عن حاجة مخالفة للواقع اللي أنا فيه دلوقتي، فبستخدم هنا ال past simple tense عاملة زي F. فبتقول إيه مثلا؟ لو أنت نفسك تبقى مثلا دكتور، كان نفسي أكون دكتور دلوقتي I wish I were a doctor now، تمام؟ لو انت بتقول يا ريتني كنت غني دلوقتي I wish I were rich now. عاوز اشوف اصحابي دلوقتي I wish I saw my friends now. I wish I went with them to the cinema now. It's time I left now. I'd rather you didn't take my camera now. I'd rather you left now. ناخد بالنا من الثلاثة دول كويس جدا، تمام؟ نكون بكده خلصنا كل الرولز المتعلقة بالpast simple tense. تعالى بعد كده هنتكلم على نقطة تانية ألا وهي الpast continuous tense، ويا ريت تركز معايا كويس جدا جدا في اللي احنا هنقوله. عيد بسرعة اللي أنا قلته تاني وركز فيه عشان نعرف الفرق ما بين الpast simple والpast continuous والpast perfect. هنبتدي دلوقتي يا جماعة مع بعض تاني زمن من الpast tenses اللي احنا بندرسهم في يونت 1 ألا وهو the past continuous tense.
الزمن ده من اجمل الازمنه بس محتاج منك تركيز شويه. زي ما احنا قلنا في الاول واحنا بنذاكر اي تنس لازم نركز الاول في اليوسج، الاستخدام بتاع الزمن. لو بصيت معايا هنا في البوست كونتينوس تنس زي ما انا عامل على التايم لاين، بقول لك ان ده حدث استمر في الماضي لفتره ما بين نقطتين زمنيتين او لفتره زمنيه معينه. Between 7 and 9 o'clock yesterday مثلا I was watching TV, or yesterday evening we were revising for the exam. في بقى طلبه تقول لك ايه؟ حدث استمر او حدث مستمر في الماضي، هو حافظ مش فاهم. لا حبيبي، هو ليه نقطه بدايه وليه نقطه نهايه، هو لونج اكشن، في بروجريس بيحصل، في تقدم بيحصل في الموضوع، علشان في الغالب هو بيبقى فعل فيه حركه، في بدايه ووسط ونهايه. تمام كده؟ طيب النقط الباقيه سواء التوازي او القطع او الاستخدامات بتاعت الاكشن والنون اكشن فيربس مع البوست كونتينوس هنتكلم عليها، بس تعالى معايا دلوقتي نبص على الفورم الاول وبعد كده نرجع نناقش التفاصيل دي كلها. قلنا ان اهم حاجه وانت بتراجع الفورم بتاع اي زمن انك تاخد بالك من 4 أو 5 صيغ. نمبر 1 الافيرماتيف اللي هي صيغه الاثبات. في البوست كونتينوس بعد السبجكت اللي بيبقى noun او pronoun او noun phrase عباره اسميه، تمام؟ بستخدم was و were والverb ing. I, he, she, it اي اسم مفرد was. They, we, you, were بياخدوا were معاهم طبعا اي اسم جمع. She was studying English. They were studying English. طيب في النفي الموضوع بمنتهى البساطة انك بتحط not بعد was و were. طبعا بيبقى فيه abbreviated form صيغة مختصرة سواء wasn't or weren't وبعد كده الverb ing. They weren't studying yesterday evening. She wasn't eating between 5 and 6 o'clock. طب بالنسبة للسؤال قلنا ان احنا عندنا في نوعين. ال WH question what was he doing yesterday? Where was she going? When were they traveling? They were traveling between 7 and 9 o'clock and so on. طيب بالنسبة للنوع الثاني اللي هو ال yes no question الإجابة بتكون فيه يا إما ب yes يا إما ب no. Was he studying English between 7 and 9 yesterday? Yes he was. No he wasn't. Were they revising for the exam yesterday evening? Yeah they were. No they weren't. ده لو short answer. ولو complete answer أنت بتقول الجملة كاملة. Yes they were revising for the exam. No they weren't revising for the exam. طيب ده بالنسبة للإثبات والنفي والسؤال بنوعين. في الاكتف والباسيف واحنا اتكلمنا في الباست سمبل تنس يعني ايه اكتف ويعني ايه باسيف. هنا الاكتف اللي الفاعل هو الدور زي ما قلنا، وعندي بعد كده الصيغه بتاعه الباست كونتينوس تنس. زي ما قلت في جمله كده اقول she was studying English. الجمله دي المفروض ان هي اكتف في الباست كونتينوس. لما نيجي نحولها الى باسيف هتبقى English was being studied. عشان ما تبقاش بتحفظ وتبقى فاهم اللي حصل بمنتهى البساطه ان انا صرفت verb to be في نفس زمن الجمله was were being، وبعد كده نزلت التصريف الثالث من الفعل الرئيسي اللي هنا. She was studying English يبقى English was being studied. She was cooking the food. The food was being cooked. ده بالنسبة لجزئية الفورم التكوين في الباست continuous tense. Affirmative I was studying. They were studying English. Negative she wasn't studying. They weren't studying. Question what was she doing? What were they doing? Was she studying? Were they revising for the exam? Active and passive she was cooking the food. Passive the food was being cooked. ده يا جماعة بالنسبة للفورم. هنيجي بقى نتكلم عن الاستخدامات المختلفة للباست continuous tense سواء التوازي أو القطع والفرق ما بين استخدام الأكشن والنون أكشن فيرب في الباست continuous tense.
نيجي دلوقتي بقى ونركز في نقط مهمه جدا جدا اللي هي اساس الدرس بتاعنا. انا اول نقطه كلمتك عليها اللي هي نقطه التوازي. يعني ايه توازي؟ بمنتهى البساطه، لو بابا كان بيعمل حاجه وماما بتعمل حاجه في نفس التوقيت، فالاثنين ما قابلوش بعض، فالاثنين هيستخدموا في الباست continuous tense. ده اللي احنا بنقول عليه نقطه التوازي. When two actions were running together at the same time. يعني ايه؟ عندنا الرابط while as or just as، الثلاثه بمعنى بينما. لو التو اكشنز running together زي ما احنا شايفين في الرسمه كده، بيجي وراهم الاثنين past continuous. فتيجي تقول ايه؟ While my father was reading the newspaper, my mother was cooking. While I was studying for the exam, my sister was watching TV. احنا الاثنين متوازيين، محدش فينا قطع التاني ولا قابل التاني، وده بيتفهم بالمينينج. خلاص كده؟ النقطة الثانية اللي هي نقطة القطع. يعني وانت حضرتك كنت بتعمل حاجة في اكشن عمل لك انتربشن، الاكشن اللي بيعمل انتربشن ده دايما بيبقى في الباست سمبل تنس اللي هو التصريف الثاني اللي احنا متكلمين عليه في البداية. يعني بينما كنت بعدي الشارع شفت حادثة، وانا بذاكر النور قطع، حضرتك وانا نايم التليفون رن. الاكشن اللي بيعمل الانتربشن ده دايما بيبقى في الباست سمبل تنس. عشان كده بنلاقي الرول هنا بتختلف، فيبقى عندنا وايل واز وجاست از بيجي معاهم باست كونتينوس اللي هو اللونج اكشن، وبعد كده سوري باست سمبل اللي هو بيبقى الشورت اكشن. تاني يا جماعه، وايل واز وجاست از لو هنا باست كونتينوس في اكشن هيعمل انتربشن فبيبقى باست سمبل تنس. While I was studying, light went out. While we were crossing the street, اللي حصل we saw an accident. ادي نقطة القطع. يبقى تاني بالنسبة للاستخدام بتاع الباست continuous. Action that lasted in the past for a while. I was watching TV between 7 and 9 yesterday. We were revising for the exam yesterday evening. تاني نقطة التوازي. اتنين كانوا بيعملوا حاجة في نفس الوقت. While my father was reading the newspaper, my mother was cooking. محدش فيهم قابل التاني. النقطة الثالثة نقطة القطع، ولما بيحصل قطع قلنا بيبقى في الباست سمبل تنس. While I was crossing the street I saw an accident. While I was studying for the exam, light went out. النقطة دي while as just as past continuous past simple tense. النقطة بقى المهمة اللي عاوز اقولها لك. في ناس كتير من ايام ثالثة اعدادي متعودة انها تذاكر كلمة when او الرابط when او التايم كونكتور when، ويقول لك ان when عكس while. بنلاقي ان في جمل كتير الكلام ده مش موجود لان دقة المعنى. لو انا قلت when I was crossing the street I saw an accident الجملة معناها صح. فخلاص دي مش عاوزك تحطها في دماغك قوي، فبتركز مع الاثنين دول اكتر. في تفاصيل تخص while هنقولها، ولكن بعد ما نتكلم على نقطة الاكشن والنون اكشن. يعني ايه اكشن ويعني ايه نون اكشن يا جماعة؟ الاكشن فيربز الافعال اللي فيها حركة زي swim, run, walk, jump, eat, drink. في بروجرس بيحصل في الموضوع، في تطور، في بداية، في وسط، في نهاية. الافعال الاكشن دي بتستخدم في الباست كونتينوس تنس عادي جدا، زي he was jumping, she was eating, he was drinking. انما النون اكشن فيربز، وخد بالك بقى من دي كويس، او الاسم الثاني ليها stative verbs اللي هي الافعال اللي زي verb to be، زي seem. استحالة تقول I was being a man, she was being a student. هي قعدت تبقى طالبة. she was being a student ما تنفعش. was being ما تنفعش. she was a student at this school ما ينفعش اقول she was being. seem ما اقولش تمام. she was seeming ill, she seemed ill. can't be used in the continuous tenses ما ينفعش تستخدم في الازمنة المستمرة. كمان اللي بنقول عليها افعال العاطفة زي love, hate, prefer. تمام؟ دي افعال ما ينفعش تستخدم في الازمنة المستمرة. she loved her teachers when she was at school مش she was loving her teacher، لان مفيش اكشن في الموضوع.
ده stative بيعبر عن حالة ثابتة. كمان غير أفعال المشاعر أو أفعال الفيلينج ناخد بالنا في أفعال التفكير اللي هي بتعبر عن اعتقاد ثابت زي believe زي know زي think لو بمعنى يعتقد think لو بمعنى يفكر عادي تمام. I was thinking of traveling to Paris دي عادي عشان معناها أنا بفكر the process of thinking. إنما لو think معناها الاعتقاد she thought that he was a good person can't be used in the continuous tense. يبقى أفعال المشاعر زي love و hate و prefer و feel لو ثابت لو مؤقت I was feeling hot عادي. إنما I felt that she would get high marks دي هنا ده ثابت. أفعال التفكير والاعتقاد can't be used in the continuous tense. إنما think لو بمعنى يفكر عادي she was thinking of traveling. كمان أفعال الملكية زي have زي own زي possess come to be used in the continuous tenses. ما ينفعش أقول she was having a car she had a car عادي جدا. ناخد بالنا من النقطة الأخيرة يا جماعة. نقول تاني في فرق ما بين الأكشن اللي بتستخدم في الكونتينوس tenses عادي عشان في progress بيحصل إنما non action can't be used in the continuous tenses. وعشان كده لو جاب لي في اللي choose while she was in Alex والله while she was being in Alex لا while she was in Alex. طيب ايه بقى الامبورتنت كيسز الخاصه بالكلام ده؟ تعالى نشوف ايه هي بالظبط ونفصلها مع بعض. دلوقتي يا جماعه هنتكلم مع very important points متعلقه بالاسئله اللي بتيجي في الباست continuous tense. اول نقطه اللي تاخدوا بالكم منها ان while without subject while بدون فاعل بيجي وراها verb ing. بس امتى بعمل كده؟ لو الفاعل واحد. يعني بص كده معايا في الجمله الاولى مكتوب while studying ولا while was studying I slept. انا هنا الفاعل في الجملتين فهنا عشان مفيش subject مش موجود بستخدم الverb ing. انما في الجمله الثانيه لو خدت بالك معايا while I was studying ولا studying the storm lasted العاصفه ابتدت. هنا في طالب هيضرب لبخه ويقول مستر احمد قال لي ان while بيجي وراها past continuous وقال لي كمان ان while بدون subject بيجي وراها verb ing. ما الاجابتين هنا مقبولين؟ لا الاجابتين هنا مش مقبولين. لو خدت بالك ان الفاعل في الجمله الثانيه the storm العاصفه اذا انت الجمله هنا الفاعلين فيها مختلفين. فهنا نلغي خالص موضوع ان while يجي وراها verb ing وبستخدم while I was studying. دي النقطة الأولى واللي بتتكرر كتير جدا جدا في الامتحانات خد بالك منها. تاني while without subject verb ing بشرط إن الفاعل يكون واحد في العبارتين اللي موجودين في الجملة المركبة اللي عندك. إنما لو الفاعلين مختلفين بتستخدم ال past continuous عادي جدا while I was studying the storm started. دي البوينت الأولانية. البوينت الثانية عاوزك تاخد بالك منها كويس جدا إن during لما بتيجي بمعنى أثناء بيبقى وراها noun على طول. فلما يجي في الامتحان ويقول لي while during the film I slept في الوقت ده ما ينفعش أقول له while the film فهتبقى during the film during the match تمام أثناء المباراة during the flight أثناء رحلة الطيران. during is followed by a noun. النقطة الثالثة خد بالك بقى كويس. on معناها عند وبيجي وراها على طول verb ing بس on الشورت اكشن هو اللي بعدها غير while بيبقى long action. on بتساوي when لما بيجي وراها past simple tense. when I met you at the bank yesterday on meeting you at the bank yesterday. when I saw on seeing. ففي الجملة دي بيقول لي after while on feeling the pain of the injection I cried out of pain. لا لما ابص للمعنى لو انا قلت بعد ما حسيت بألم الحقنة صرخت من الألم انا لما باخد الحقنة على طول بحس بالألم وبصرخ منه بقول عند احساسي. يبقى في الوقت ده انا هستخدم ايه؟ هستخدم on
feeling the pain of the injection. I cried out of pain. لو جيت تفكر في while وقلت while feeling the pain of the injection هيبقى معناها وحش قوي، اوعى تفكر فيه. feeling the pain of the injection I cried out of pain. آخر جملة وبعد كده يكون خلصنا past continuous نهائيا. لو جيت في الجملة وبقول لك while I وبعدين was ولا was being in Alex I met كريم. احنا هنرجع لبداية الدرس لما قلنا ان the verb to be non-action verb and can't be used in the continuous tenses، فعشان كده هتبقى while I was in Alex. لما نيجي نقول when I saw her she was seeming ولا she seemed يبقى she seemed. كده يا جماعة نكون خلصنا past continuous tense وهنتنقل لآخر حاجة عندنا في unit 1 ألا وهي past perfect tense. بصوا بقى يا جماعة، هنيجي نبتدي دلوقتي مع past perfect tense. آخر زمن عندنا في unit 1 past perfect tense. على التايم لاين عاوزك تاخد بالك من حاجة مهمة جدا. بستخدمه ليه past perfect tense؟ إيه الداعي إن أنا أستخدم past perfect tense؟ أولاً لو إحنا عندنا حدثين في الماضي، ممكن يكون أكتر من حدثين، 3 4 مليون. فايدة past perfect tense إن لو عندنا حدثين في الماضي أو أكتر من حدث، دايماً past perfect هو action number 1، ماضي تم. فأنا دلوقتي لو عندي حدثين في الماضي عاوز أبين من فيهم الأقدم اللي حصل الأول واكتمل قبل الحدث التاني، فبحط دايماً الأول في past perfect والتاني في past simple tense. مثلا I killed her then I reported the police. إيه اللي حصل الأول؟ I killed her. فلما أجي أقول جملة أقول after I had killed her I reported the police. جملة كمان I wrote the letter then I sent it. After I had written the letter I sent it. يبقى اللي أنا فهمته دلوقتي إن action number 1 بستخدمه في past perfect tense. طيب افرض يا مستر أكتر من حدثين، بقول إيه؟ برضو الأقدم واحد هو اللي في past perfect tense. As soon as or when I went home، لما رحت البيت I found out، اكتشفت that the thieves، إن اللصوص had entered my house، اللصوص دخلوا بيتي، فأنا لما روحت اكتشفت. فالأقدم هنا دخول اللصوص في البيت أو للبيت، فده past perfect tense. يبقى تاني why do I use the past perfect tense? If we have two actions in the past, we use the first action in the past perfect tense and the second one in the past simple tense. متفقين؟ ده بالنسبة للاستخدام. طيب بالنسبة للصيغ والفورمز اللي احنا بنستخدمها فيه، عندنا يا جماعة بمنتهى البساطة لو انت جاي بتتكلم على الإثبات بسرعة كده نقولهم. بعد السبجكت انت بتستخدم had والتصريف الثالث. I had studied English مثلا، ده الإثبات. النفي هتحط هنا not or in apostrophe T، يبقى I hadn't studied English. تمام؟ عاوز تعملها سؤال؟ والله لو هتعمله WH question هتعمل inversion بسيط. Where had you gone? Where had you gone? What had you done? When had you slept? لو yes no question, had you gone to the cinema? Yes I had, no I hadn't. فالفورم هنا بسيط. الاكتف والباسيف لما تيجي هنا في الجملة الاكتف I had studied English مثلا، هتحط الاوبجكت. الباسيف بتاعه يبقى ايه؟ الاوبجكت وبعد كده بتصرف verb to be في الباست perfect tense had been وبعد كده الباست participle. I had studied English, English had been studied. I had painted the wall had been painted. هنا لو لاحظت معايا ان الباست بيرفكت تنس دايما بستخدمه
مع الباست سمبل. عشان كده انا بسمي الباست بيرفكت ده دايما الزمن الاعرج، لان عشان تستخدمه لازم يبقى المسنود دايما على الباست سمبل تنس. خد بالك من الملحوظه اللي جايه دي، الحاله الوحيده اللي بستخدم فيها الباست بيرفكت تنس ومفيش معاه باست سمبل لوحده لما بيكون في كلمه باي ولفظ زمن يدل على الماضي، زي by yesterday I had finished my work. ركز بقى كده في اللي انا هقوله لك دلوقتي. في طلبه بتقعد تتعامل مع الروابط او مع القواعد بطريقه الحفظ، after ماضي تام، ماضي بسيط، before ماضي بسيط، ماضي تام. لا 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 لا، انا مش عاوزك تعمل كده وعاوزك تركز معايا كويس. اولا كلمه after بمعنى بعد، و as soon as اللي معناها بمجرد ان، و when اللي بمعنى عندما، دول بيجوا وراهم يا جماعه اكشن نمبر 1 لان طبيعي. بعد ما اتوضيت صليت، الوضوء رقم 1. بعد ما قتلت بلغت البوليس. بعد ما كتبت الجواب بعت. يعني الطبيعي والمنطقي اللوجيكال ان نمبر 1 هو اللي بيجي ورا after ورا as soon as، فطبيعي ان هو هيبقى الباست بيرفكت تنس. واكشن نمبر 2 هيبقى باست سمبل تنس. فلما اجي اطبق الرول دي على الجمله دي فهقول مثلا after as soon as when I had killed her. اللي حصل I reported the police. طيب الجملة الثانية after I had written the letter I sent it. As soon as I had written the letter I sent it. هنا هتسأل سؤال، هو لازم يا مستر دايما يكون ورا after و as soon as past perfect؟ يعني ما ينفعش استخدم عادي جدا past simple بعدهم؟ يعني هل غلط ان انا اقول after I wrote the letter I sent it؟ لا طبعا صح. ينفع اقول after I killed her I reported the police؟ صح. يبقى after و as soon as هنا عندنا two options، ان بيجي وراهم على طول past perfect past simple او past simple past simple عادي. معروف ان ورا after دي action number 1، دي اهم حاجه بس لازم تفهمها. عشان احيانا في التشوز يجي يقول لك ايه as soon as، تمام، the first lesson started it، وبعد كده began ولا had begun to rain. هنا اكيد began، الاكشن نمبر 2 اوتوماتيك. الطلبه اللي حافظه تقول لك ايه هنا ماضي بسيط يبقى هنا ماضي تام. لا لا، فهم مش حفظ. after as soon as when بيجي وراهم past perfect past simple او past simple past simple اللي ورا after ده، تمام، بيبقى اكشن نمبر 1. طيب نيجي على تاني كيس، ان after بدون فاعل عامله زي while بدون فاعل بيجي وراها verb ايه؟ ing. يعني بدل ما اقول after I had written the letter after writing the letter، after I had finished my work after finishing my work، after I had seen after seeing، after I had watched after watching. بدون فاعل، وبرضه لازم يكون الفاعل واحد في الجملتين. كلمة having بتساوي after برضه بمعنى بعد، بس بيجي وراها الباست participle. فبدل ما بتقول after I had written the letter having written the letter، after I had gone having gone، after I had swum having swum، after I had finished having finished، وبتكمل بقية الجملة في الباست سمبل عادي، الجملة الثانية في الباست سمبل. It was only when أو it wasn't until معناهم فقط عندما. فقط عندما انتهيت من كتابة الخطاب أرسلته، فأقولها إزاي؟ It was only when or it wasn't until I had written the letter. بس خد بالك قبل ما بتستخدم الباست سمبل تنس لازم تحط كلمة that. It was only when فقط عندما I had written the letter that I sent it. It was only when I had killed her that I reported the police. It was only when I had finished my work that I slept. ده بالنسبة للحاجات المتعلقة ب after. في عندنا حاجة اسمها كمان no sooner than، وفي حاجة معايا اسمها hardly or scarcely when، ودول هنناقشهم معاكم حالا. ركز معايا بقى في اللي انا قلته كويس. past perfect بستخدمه ليه؟ طبعا
عندنا حدثين في الماضي، الحدث الاقدم بيبقى باست بيرفكت والحدث الثاني بيبقى باست سمبل تنس. طيب دايما الباست بيرفكت بيجي مع باست سمبل الا لو باي ولفظ الزمن يدل على الماضي. after as soon as when باست بيرفكت باست سمبل وممكن باست سمبل باست سمبل. after بدون فاعل ing. having باست participle طالما الجمله active. it was only when it wasn't until زي after برضه يجي وراهم باست بيرفكت بس قبل الباست سمبل لازم تحط كلمه ايه؟ ذات. هندرس ايه دلوقتي في اللقطه اللي جايه؟ no sooner than hardly or scarcely when معناهم ما ان حتى بالبلدي بالشعب بتاعنا كده يا دوبك عملت كذا من هنا وحصل كذا من هنا. يبقى اللي هنقوله هنا ده اللي هنعرفه دلوقتي. دلوقتي بقى يا جماعه هنبتدي في اخر شوط في الباست بيرفكت تنس، وبعد كده هنبتدي نخش في فيديوهات تانية هنطبق فيها باكسرسايزز علشان نظبط دنيتنا شويه. في حاجه عندي في الانجليش او في الباست بيرفكت بستخدمها اسمها no sooner than و hardly او scarcely when معناها ما ان حتى يا دوبك عملت كذا من هنا وبعدين حصل كذا. لو خدت بالك ان no sooner او hardly او scarcely عشان هما ظروف زمنيه دايما بيتحطوا ما بين الفعل المساعد had والباست participle. ده لو جايين في الجمله smooth. فلو هتيجي تقول مثال مثلا I had no sooner written the letter than I sent it. تاني كمان مرة I had no sooner. هنا جت ما بين had والتصريف التاني. The letter كده ده action number 1. Then وبعدين action number 2 I sent it. تمام؟ نفس الكلام بينطبق على hardly أو scarcely. I had hardly or I had scarcely written the letter بس بدل كلمة then هنستخدم when I sent it. لو أنا بقى ابتديت الجملة ب no sooner بيحصل حاجة اسمها inversion. بجيب الجملة في شكل سؤال. إزاي؟ الطبيعي إن أنت بتقول I had no sooner written. لا، هتقول no sooner had I. كمان مرة no sooner had I written the letter then I sent it. تاني I had no sooner written the letter then I sent it. no sooner هبتدي بيها تيجي في هيئة سؤال يحصل inversion. no sooner had I. كمان مرة no sooner had I. كمان مرة no sooner had I. ده بالنسبة للجزئية بتاعت no sooner. نيجي للجزء التاني before by the time and when لما بيكون معناهم قبل. طبيعي بيجي وراهم action number 2 اللي هو past simple tense وبعدين action number 1 past perfect tense. فتيجي تقول ايه؟ before I sent the letter. اللي حصل يا بابا I had written it. وممكن تقول I wrote it عادي ما فيهاش مشكلة صح كمين. تمام؟ before I sent the letter I had written it. طيب اللي بعديها before without subject قلنا بيجي وراها verb ايه؟ ing. يبقى before sending بجيب الانفينيتيف وازود له ing. before sending the letter اللي حصل I had written it. طيب till و until عايزك بقى تركز معايا قوي في النقطة دي. till و until الاتنين معناهم حتى. أنا ما بعتش الجواب في المعظم يعني لحد ما كتبته. فأقولها إزاي؟ عندي 3 أشكال. أولاً post هنا simple بيجي دايماً أو في معظم الأحوال مش دايماً في معظم الأحوال بيجي نيجاتيف. I didn't send ده infinitive. خد بالك في تصريفات الأفعال. I didn't send the letter until I had written it. I didn't report to the police until or till I had killed her. He didn't phone me until he had arrived. ده شكل. ممكن يجي لي في صيغة passive فيقول لي the letter wasn't sent until I had written it. هنا بقى في لقطة خد بالك يجي لي في اللي تشوز ويجيب لي جملة بالمنظر ده يشوف الطالب بيفهم ولا بيحفظ فيقول لهم ايه؟ كريم وبعدين
didn't set free يطلق أو يطلق سراح، ولا wasn't set free until he had paid دفع the bail الكفالة. لو أنا قلت كريم didn't set free لم يطلق سراح، ولم يطلق سراح مين؟ المعنى مش مظبوط. يبقى كريم wasn't set free لم يطلق سراحه إلى أن دفع الكفالة until he had paid the bail. بس خلي بالك في شكل ثالث ممكن تستخدمه. Nobody phoned me محدش كلمني until I had got up لغاية ما صحيت. يبقى أنا عندي هنا ماضي بسيط منفي ممكن بيبقى في صيغة الأكتف عادي جدا دي والإنفينيتيف، صيغة الباسيف wasn't or weren't وباست participle. الصيغة الثالثة إن أنا بستخدم no one أو nobody، وبحط هنا طبعا بما إن nobody منفية فهحط الفعل هنا في صيغة الإثبات عادي، وبكمل جملتي عادي until وباست perfect. آخر حاجة وبعد كده نخش في التطبيقات وفي الحلول على طول. after that بتساوي before that بتساوي after. يعني ايه؟ بالراحة كده. انت بتقول مثلا I sent the letter، انا كتبت او سوري ارسلت الجواب after I had written it. شيل after وحط بدلها before that، يبقى I sent the letter انا بعت الجواب، بس قبل كده before that انا كتبته. before that I had written it. فهنا بقت after بتساوي before that، والعكس صحيح before that بتساوي after. تمام؟ كده نكون خلصنا الباست بيرفكت تنس. أي حاجة ما وضحتش في الكلام دوت واحنا شغالين هتوضح أكتر واحنا بنطبق عليها في التدريبات مع بعض. ركز وراجع الفيديو ده كويس علشان هنخش دلوقتي مع بعض في الحل. يلا بينا نعمل.